بسم الله. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير، هانيين، اموركم مزيان؟ الحمد لله. اليوم ان شاء الله الفيديو جديد، نهار جديد والفيديو جديد. نصاوب شوية المقوله، قلت نشاركها معاكم، وسمحوا لي على صوت ديالي داير هكايا، راني مروحه، الله ينجيكم. وقلت نقطع هاد المقوله ان شاء الله. كنقطعها كنديرها انا في الكوكوت باش ما تضيع ليهاش هذيك الماء اللي كتهبط منها، ماشي بحال الكسكاس. كنديرها في الكوكوت، كندير ليها كلشي ديالها، التشرموله ديالها، الثومه، كلشي. كنطيبها، كنقص عليها العافية. دابا غنقردها ان شاء الله ونرجع معاكم. المقوله اللي قطعت ها هي. اليوم غادي ندير غير شوية من العطريه، حيت المقوله كناكلها غير انا، الا شرملتها كاملة غادي تخسر ليا. وغادي نطيبها انا، كنطيبها في الكوكوت باش ما يضيعوش دوك الفوائد اللي فيها. كنطيبها غير على البوطه مهيله، تكون شمعة، واحد نص كاس الزيت البلدية ومع سميتو مع الثومه هكايا ما محكوكاش، والعطريه شوية شوية، مع واحد نص كاس ديال الماء. صافي ملي كطيب غادي نديرها ان شاء الله في الثلاجة. غنديرها في الثلاجة، فين ما بغيت ان شاء الله شي حاجة غنهزها. انا كنشرملها بمطيشه بحال سميتو، كندير لها التشرموله بحال ديال الحوت، وكنزيد مطيشه، كندير مطيشه، كنحك مطيشه ونشحرها مزيان، والثومه، ونلوح فيها البقوله. صافي وكنصاوب غير داكشي اللي بغيت ناكل. هذا الخرقوم غندير غير شوية، حيت غير ما بغيتهاش تبقى مزفره، حيت العطريه غادي ها البزار، الخرقوم والبزار والثومه، حيت كاع هادشي هذا اللي درت دابا ملي نبغي ندير ليها التشرموله غنعاود عاوتاني شوية شوية. هذا سكينجبير غير باش ما تبقاش ليا مزفره. وسمحوا لي على الصوت ديالي، راه هي الله ينجيكم الرواح، الله ينجينا وينجيكم. وهذه شوية الملحة خلاص هزي. هذه الزيت البلدية غندير حتى هي غير شوية. هذا الكمون، تا نبغي ندير تشرموله ونزيد العطريه ونزيد الكمون. ايوا هذا مكان. ها هي البقوله، واخا ما شاركتش معكم التشرموله، مرة اخرى ان شاء الله نشاركها معكم، ما كاينش اللي صورني قبيلة. ايوا البقوله والبصاره ان شاء الله مع الزيت البلدية والكمون. هذا هو الغدا ديالي. والباكيط، عمركم شفتوا شي واحد كيتغدى بالباكيط؟ ها هو هذا. بسم الله، ما شهيتكم، كل واحد خيره في دارو، نتوما مالين الخير. بسم الله، ما شهيتكم، نتوما مالين الخير، كل واحد عنده خيره في دارو. انا غير الغدا ديالي البسيط شاركته معاكم. سمحوا لي على هذا الصوت هذا، راه الحمد لله والشكر لله.